بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده استعينوا بالله واصبروا إن الأرض إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم
ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الله ما شاء الله عظيم. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الله ما شاء الله زدنا يا أستاذ. ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان